دابا مزيان كيتريكوردا. انت اللي غادي تشوف. ما عرفتش، انا ما عرفتش كيفاش راه كيتريكورد، راه Ça كاين marche, ça راه marche. كاينه في الجنب على اليسار. Ça marche. دابا عطات l'enregistrement. دونك واش نعاود ديك لابارتي ولا بلاش؟ اللي بيتي. صافي واخا نعاود فيت في باش ولا ما نكتبش حاجه شي. دونك قلنا انا غادي تسمحوا لي وصلت الوقت ياك حسام. ايه المهم انا جي عندي واحد لومبيشمون ديجا علمت حسام. انت دابا راه عندك لاما، راه تقدر تكمل بويسكو انت لادمين دابا، وخذ الوقت زعما اللي بغيتو مع الدراري. صافي صافي داكوغ. صافي و لي سيونس بروشين ان شاء الله راه ملي تكون ديسپونيبل علم زعما تعلمنا في الجروب. عند السما قبل ما تمشي عافا خويا، دابا الا تقطع اللايف بحال قبيله. الا تقطع اللايف بحال قبيله. حسام لا اكسبت دابا لي بارتيسيبون. نورمالمون صافي مارش. لحقاش كيفاش ما عرفتش واش غيولي هو الادمين، حيت انت نورمالمون اللي مكري، حيت انت في الاول كتكون انت ادمين وكدوز ليه الادمين هو. ما عرفتش واش صراحه اسمها. انا ما عرفت. داكشي علاش مزيان هو يكري هو الغيونيو ويبقى معنا هو. اوكي صافي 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 ملي تسالي دابا هاد لا بيريود اللي كاينه دابا، جو بونس دابا ولات ما بقاتش ليميتي. المهم الا اوكا واحد تبسات، حسام غادي يدير هو يكري لا ريونيون ويلونسي ديك الساعه ليا. داك فين نونسي في الجروب، نونسي في الجروب ولا نمشي لونسي في الجروب. راه معاك عبد الوهاب، راه عبد الوهاب كاين في لا ريونيون جو بون كاين دابا حاضر، هو ادمين اي ابروفيها. صافي يكون هاني. صافي أنا الرئيس كاع معاك، الخير والبركه. يلا الله يعاونكم. الله يسر امورك. الله واحد حاجه بالصمد، واحد حاجه بالصمد بلاتي قبل لا ما ماشي نمشي. حسن. دابا كيف في الريكورد واش كل بارتي غتبقى تريكوردا بوحدها، حيت ما عرفتش انا كيفاش. ملي غتريكوردا غادي يعطيوك لو دوسي فين بغيتي تونغيستريها، وتختار انت واحد لو دوسي تونغيستري. صافي واخا مارش. صافي اوكي يلا عانكم الله. سير على الله. دونك قلنا نعاود غير بعجاله باش تكون انتروداكسيون. يكون من بعد لي زابليكاسيون ديال بيتون. من بعد غادي يكون فيتشرز بيتون. هذا هو البلان ديال سميتو. دابا نجيو انتروداكسيون. قلنا بيتون سي ان لانغاج دو بروغراماسيون، programming language. Ça veut dire une différence بين les autres كيتسموا لي لونغاج ديال مثلا ديال الكالكول ماتيماتيك. مثلا بحال ماتلاب سي با ان لونغاج دو بروغراماسيون. الار واقيلا سي ان لونغاج دو بروغراماسيون حيت نورمالمون فيه لي بوكل وفيه تو سكي فانكشنال ستايل، وفيه بزاف ديال الحوايج اللي عندهم علاقه ببروغرامين لانجويج. وبيتون اتس هاي ليفل لانجويج. سا فو دير واحد اللونغاج اللي عنده اللي لاكوش اللي عندها علاقه بالهيومن، يعني هيومن فريندلي. سا فو دير تقدر الا كنت كتفهم لونغلي تقدر تفهم بيتون. نعطي واحد من اكزامبل ما كنتش درتو في الاول، باش مثلا كتساوي 10، ب تساوي 20،
والسي كتساوي 30. كنجيو كنديرو سي كتساوي 30 if ا كبر من بي. نديرو else لا فالور 40. كنجيو كنديرو برينت ديال سي. هنا شنو غيعطينا؟ هنا ملي كتقرا هاد الكود، هاد الكود راه سي كود بيتون، ملي كتقرا لو كود كتفهمو. عندنا واحد لا فاريابل ا كنعطيوها 10 بي كنعطيوها 20. هنا عندنا واحد لا كونديسيون. دابا الا ما كتفهموش لي كونديسيون اف و اس ماشي مشكل، دابا غير كنشرح غير لا سامبليسيتي ديال بيتون، حيت من بعد غنشرح داكشي بالديتاي. هنا ا كنعطيوها لا فاريابل لا فالور 10، بي كنعطيوها لا فالور 20. عندنا سي كتساوي 30 الا كان ا كبر من بي. شنو عندنا هنا؟ ا كتساوي 10 بي كتساوي 20. دونك هاد لا كونديسيون ا كبر من بي سي فولز، يعني ماشي ترو. دونك غادي نمشيو لإلس. دونك غادي نافيشيو 40. دونك الكود غادي افيشي لنا 40. احنا غنمشيو دابا سميتو حنا غنديرو قلنا ا كتساوي 10، قلنا بي كتساوي 20، قلنا سي كتساوي 30 if ا قلنا كبر من بي else 40. دونك كنديرو برينت للسي، كنافيشيو ديك السي. دونك اش غادي افيشي دابا قبل من نيكزيكوتي؟ افيشي 40 حيت ا صغر من بي. دونك كنانجستريو كنمشيو هنايا كنديرو بيتون تيست دوت باي. لا ماشي، عطينا 40. دابا غير باش نشرح لكم لا سامبليسيتي ديال بيتون انها هيومن فريندلي. سا فودير الهيومان كيفهمها بلي فاسيلمون، يعني بعيده من لا ماشين. سا فودير كاين حيت كاين هاي ليفل كاين ميديوم. سا فودير هاي بين هاي وبين لو. الميديوم هو سي بلس بلس. ماشي قلنا نسيت ليا. المهم ما عليناش، اسمحوا لي على هذا العطب. من هنايا قلنا هاي ليفل اللي هو بيتون جافا سي شارب اكسيتيرا. كاين ميديوم اللي هو بقى سي بلس بلس بوحدو اللي هاي اللي ميديوم كيجمع بين الهاي ليفل وبين اللو ليفل. واللو ليفل اللي هو عنده علاقه مع لا ماشين، عنده ديريكتومون مع لا ماشين، اللي هو سي مثلا اسامبلور. tout ce qui est langage اللي عنده علاقه مع ديريكتومون مع لا ماشين. وبيتون كيتسمى جينيرال بيربوز لانجويج. Ça veut dire تقدر تخدموا بزاف ديال لي زابليكاسيون. غنجيو من شابيتر سويفون غنهضروا على لي زابليكاسيون. شنو هي جينيرال بيربوز؟ يعني
يعني ان لونغاج تقدر تخدمو في كاع لي دومين تقريبا، في اي حاجه في اي دومين. وقلنا واش قلت قبل بان بيتون عنده بزاف ديال ليزوتيليزاسيون كتخدمو بزاف في الدومين ديال لا ريشيرش، حيت هو عنده بزاف ديال ليزوتيليتيز. مثلا كاين واحد لو تيب سميتو كومبلكس، وهذا كومبلكس كما قرينا في الباك وقلنا في الميجو هو سو فورم ديال A بلس بي جي. كاين لا بارتي كومبلكس اللي هي هادي، كاين لا بارتي ديال الانتي. دونك داكشي علاش كنخدمو بزاف في تو سكي سيونتيفيك، لي كالكول لي ماتيماتيك وكلشي كاع داكشي سيونتيفيك. هاد لو تيب كاين غير في بيتون، داكشي علاش كيتستعمل بزاف في الدومين ديال لا ريشيرش. دابا غنديو لي زابليكاسيون. لي زابليكاسيون ديال بيتون كاين بزاف. هادشي غندير هكا. تقدر تخدمو في ديسكتوب ابليكيشن ابس، مثلا بحال باغ اكزومبل عندنا في ويندوز ولا في الماك ولا في لينكس. مثلا نعطيكم واحد اكزومبل، عندنا دي زابليكاسيون لي ديسكتوب بحال مثلا كالكوليتر. كيتقل شويه. عندنا اون كالكولاتريس، هذه سيت ابليكاسيون ديسكتوب. هذه اللي عندها علاقه بداك لونفيرونمون اكزاكت. بحال مثلا هاد لابليكاسيون ديال الكالكولاتريس في اوبونتو ما تقدرش تخدمها في ويندوز، ما تقدرش تخدمها في الماك، حيت الى ديسكتوب، حيت الى ديبوندونت على داك لونفيرون داك الاو اس. مثلا تقدر دير 12 مقسومه على 3 كتعطيك لي كالكول ديالك. هذه سيتي ان اكزومبل ديال ديسكتوب ابليكيشنز. كاين بزاف. الدومين ديال الديسكتوب ما بقاش كيتخدم بزاف، حيت تو سكي ابليكاسيون دابا ولاو عندهم علاقه بالويب. كاين ويب ابليكيشنز، مثلا جيميل راه واحد لابارتي ديالو راه تكريات بيتون. نجيو هنايا بحال الجيميل. ماشي ما عرفتش علاش ما عنديش لاكس هنا. ما عرفتش علاش مكنقدرش ناكسيدي. مثلا نقلبوا على popular websites that use Python. نجيو لي زيماج نشوفوا. ناخذ مثلا واحد اكزومبل. شوفوا كاين واحد اكزومبل اللي شفتو داك النهار. مثلا هذا هادو كاملين خدموا في الانترنال ديالهم.
خدموا بيتون. ويكيبيديا، جوجل، كاع لي غروند انتربريز دوك لي مولتي ناسيونال، عندك ويكيبيديا، جوجل، جيت هاب، جروبون، يوتيوب، تامبلر، ووردبريس، ريديت، هولو، هادو كاملين. نعطيكم واحد اكزومبل اخر. كاين واحد اكزومبل قلت شنو هو، لا هادشي ندير. هنا كنخدموا لا نازا بزاف في الكود اللي كيتكتب. وكان واحد ليكزومبل ديال واحد المراه اللي هي اللي دارت واحد لو كود اللي تستعمل في سميتو في ان واحد لوبيت طلعت بحال فاش طلعوا للمريخ. راه لو كود اللي تكتب بيتون، كتباتو واحد ما عرفتش المرات، ما عرفتش سميتها، ما بقيتش عاقل عليها. كتبات الكود كامل بيتون. انستغرام، اللي كتعرفوا انستغرام راه فريم ورك ديال جانجو، اللي هو فريم ورك ديال بيتون في الويب. راه خدمت به في لا بلاتفورم كامله. خدمت في الباكين ديالها بيتون. كاينه ياهو، كاينه وولت ديزني حتى هي، كاينه كورا، امازون حتى هي خدمت به، جوجل، فايرفوكس، كاع هادو لي ملتي ناسيونال كبار خدموا به. كاينه حتى نتفليكس حتى هي واحد لا بارتي كبيره من الكور ديالها خدمت بيتون. داكشي علاش بيتون اللي بلو تيليزا في لي غروند نورم. قلنا في الويب راه كاين بزاف ديال الزيتون، راه وريتهم لكم. كاين عاوتاني في تسكيي داتا ساينس. لازم نجيبو هذا. تسكيي داتا ساينس، AI، ML، neural networks، deep learning. تسكيي داتا ساينس راه لا بليبار ديال سميتو راه كتخدم بيتون. يعني الكود كامل كتكتبو في بيتون. يعني الا كنتي كتميتريزي بيتون يعني راه غتمشي مزيان في الدومين ديال الداتا ساينس. كاين اليو تي اللي كتسمعوا بانترنت اوف اوبجيكتس، يعني ان تو سكي اونتور دو توا كيكون سو فورم دوبجي. هذا دومين اخر كتستخدم فيه بيتون بزاف. الموبايل كاين بيتون، ولكن لو كيوتيزي كاين جافا، مي تقدر تخدم في الموبايل ببيتون. كاين دي فريمورك باقي جداد، ولكن تقدر تخدم في الموبايل ببيتون. كاين دي فريمورك. كاين اوسي الجيمز، الدومين ديال الجيمز تقدر تخدم ببيتون. بزاف ديال الجيمز كيستخدموا بيتون كوم كود ديال الباكين ديالهم. هادو لي زابليكاسيون ديال نشوف الا نسيت شي حاجه. لا بليبار ديال لي دومين تقدر تخدم فيهم بيتون. داكشي علاش كان كيتسمى جينيرال بيربوز. دونك ندوزو قلنا واحد البروغرام اللي كنبداو به كوم ديفلوبور هو الهيلو وورلد. هذا الهيلو وورلد تقدر سميتو
نعطيكم لا كومباريزون بين 3 لونغاج وتشوفوا لا ديفيرونس بيناتهم. وغادي تشوفوا ان بيتون تقدر تكتب هيلو وورد في سطر واحد، بينما في السي وفي الجافا تقدر تكتبوا في 6 ديال السطور ولا 7. نشوفوا لونغاج سي كنديروا ماشي كنديروا include std lib. هذه باش ديك لا بيبليوتيك تخدم بها، باش ديك لا بيبليوتيك باش تخدم بتسكي افيشاج. كنديروا لا فونكسيون مين. هذه لا فونكسيون ضروريه باش انك لو بوان دونطري ديال اي بروغرام في سي. كنديروا مين، كنجيو كنافيشيو print f، نديرو hello world، كنديرو بوان فيرغول، كنديرو بحال هكا. هذا بروغرام هيلو وورد في لونغاج سي. شحال من سطر؟ 1 2 3 4 5 6 6 لين. نجيو لجافا. جافا tout fichier Java, il est sous forme d'une classe. Java, c'est un langage orienté objet. Il est purement orienté objet. نجيو باقي من بعد غنقول لكم. نجيو في سميتو. دونك غنديرو هكذا public class test، نديرو بحال هكا. دونك دابا لا فونكسيون main public static void main، نديرو string ياك string objet ديال string اللي هو هذا. نديرو args باش نعطيو واحد سميتو. عاد باش كنجيو نديرو system point print system point out point println. كنجيو كنديرو hello world. خويا خواضر تقدر تهضر تقول لي واش كيتسمع الصوت ديالي ولا؟ مسموع اخويا حسام، مسموع. كيبان كلشي، كيبان سميتو. كيبان واضح صافي مزيان، غير كمل. باش نعرف واش نكمل ولا. ما دونك سامعش، الا كان شي مشكل راه غادي نعلمك. صافي اوكي. هادشي هاد لاطا هذا نحيدو. دونك كنجيو كنسدو. دونك هذا بروغرام باش تافيشي هيلو وورلد. شحال من لين؟ 1 2 3 4 5 6 7 7 لين. كنجيو للبيتون. بيتون بكل بساطة كتجي كدير print hello world. تو سامبلومون يعني سطر واحد تقدر بريزونتي بيه واحد لافيشاج ديال واحد سترينغ هيلو وورلد. دابا نجيو الكود راه كتبتو ديجا. نجيو هاتي نعاود عاوتاني.
نمشي لدوكيمون واحد فيها الفيشي. دابا قلنا جافا سي ان لونغاج كومبيلي. نشرح هنايا. جافا سي بلس بلس كندير كومبايل عاد باش كنرانيو. جافا بيتون لا، بيتون سي ان لونغاج انتربريتي، ça veut dire كنديرو ران وكيافيش لينا لا فراز نيشان. اكزومبل ها هو كنجيو كنديرو جافا سي تيست دوت جافا كيعطينا لا مان انه تكومبيلا. دابا باش غنديرو جافا تيست بعد باش غادي افيشي لنا هي وورد. بيتون لا، بيتون كنديرو نيشان كنديرو بيتون تيست دوت باي. غادي نشوف بيتون شنو درت فيه هنا. فيشي بيتون بيتون نديرو ماشي ما كنكومونتي هادو باش قلنا برينت هي وورد. كنجيو كنونجستريو كنجيو هنايا بيتون تيست دوت باي ديريكتومون هي وورد، يعني ما تحتاج لا تكومبيلي لا والو. في سطر واحد درنا لا ميم شوز هي وورد. دابا نجيو قلنا هضرنا على لي زابليكاسيون، هضرنا على لانتروداكسيون على اللونغاج. قلنا كو بيتون سي ان لونغاج سامبل ا يوتيليزي. زعما يقدر اي واحد يفهم اللونغاج بيتون. دونك تقدر داكشي علاش لي زونيفرسيتي في يو اس اي ولا في كندا ولا في اوروب ولاو كيقريو في المانيوال ديالهم كيقريو بيتون. علاش؟ لانه لونغاج فاسيل ا يوتيليزي باش انك تكودي تبدا الكوداج. وفي سميتو في لي ليسي وفي لي كوليج كيقريو الدراري الصغار بيتون. علاش؟ لان بيتون قلنا كيما قلنا فريندلي هيومن فريندلي. دونك دغيا دابا الدري الصغير دغيا يفهم الكود ديال بيتون حيت ديجا بحال كتهضر بالونجلي. نجيو نعطي واحد ليكزومبل. هنا ليكزومبل ديال الاديسيون ديال ماشي. هنا اكزومبل ديال اديسيون ديال دو نومبر. اون لونغاج سي كنديرو انت. هنا كتلاحظوا في لونغاج سي انك لا بدا ديكلاري لو تيب قبل ما تلي لا فاريابل ا بواحد لا فالور كديكلاري لو تيب. دونك سي اوبليغاتوار باش ديكلاري لو تيب. هنا انت ا كتساوي 10 انت بي كتساوي 20. دونك قبل ما تلي اون فاريابل مع واحد لا فالور خاصك ديكلاري انت. دونك قلنا سي و جافا statically typed languages. Donc, ce sont des langages statiques. Donc, là, خاصك ضروري explicitement déclarer le type. هنا int a كتساوي 10 int b كتساوي 20. دونك ملي كنديرو printf كنديرو لا سوم كنديرو pourcentage d باش ان هذوك لي فاريابل a و b يتعرفوا بانهم اونتي. هنا pourcentage d donc ça veut dire في لونغاج سي ان ديك لا فاريابل اللي كنديروها سي اون فاريابل اونتي دو تيب اونتي. كنجيو بالجافا هنايا حتى هو ماشي. جافا حتى هي لا ميم شوز. كتساوي 10 خصك ضروري ديكلاري لو تيب.
انت بي كتساوي 20. إلا جينا دابا نديرو أ كتساوي 10، إلا جينا نديرو أ كتساوي مثلا 5، غادي يعطيك واحد ليغور. يقول لك بلي كو لا، إلا درنا أ كتساوي 5.8 دونك سي ان تيب فلوت، غادي يقول لك سانتاكس ايرور، حيت لو تيب اللي ديكلارا به هو لو تيب اونتي. دونك في لو سيكل دو في ديال لا فاريابل ما يمكنش تبدل لو تيب، دونك كتبقى ديما في لو سيكل دو في كتخدم غير باونتي. دونك الا درتي ا كتساوي 12.8 غادي يقول يعطيك ايرور. دونك هنا كنجيو كنديرو انت ا كيساوي 10 انت بي كتساوي 20، كنديرو سيستم بوان اوت بوان برينت لين سام، كنديرو بلس باش داك لو بلس هو في جافا باش انك كتزيد واحد لا فاريابل ا بلس بي. ها هو في جافا قلنا كنديرو انت ا كتساوي 10 انت بي كتساوي 20. كنجيو هنايا كنديرو سيستم بوان اوت بوان برينت لين، كنديرو sum كنديرو بلاس A بلس B، كنديرو بوان فيرغول، نديرو انجستري، نجيو هنايا نديرو جافا تيست. لا ماشي جافا عطانا خصنا داكشي علاش خاصنا ضروري نكومبيليو جافا سي تيست دوت جافا. داكشي علاش هو لو بروبليم ديال لي لونغاج كومبيلي، كل مره كتبدل الكود خاصك ضروري تكومبيلي. دونك دابا كدير جافا تيست 130. دابا نقول لك ديك القضيه قلت لكم، نجيو مثلا هنايا نشونجيو نديرو مثلا ا كتساوي 12.3. نديرو 12.3 اش غيعطينا؟ نشوفو اش غيعطينا. كنكومبيليو عطانا ايرور، قال لنا انكومباتيبل تايبس. دونك داكشي علاش كيقول لك بوسيبل لوس كونفرسي، يعني ما تقدرش تكونفيرتي بين لي دو تيب، لي خاصك ضروري تكونفيرتي دير لا كونفيرسيون، ما يمكنش ديرها ديريكتومون. دونك سي با دايناميكلي تايب، il n'est pas dynamique. نجيو لبيتون، لا بيتون قلنا c'est un langage dynamique, dynamically typed language. Ça veut dire تقدر دير مثلا كتساوي 10 هنا بلا ما نديرو لا تيب لا والو. داكشي علاش ديناميك، هو بيتون كيعرف بلي عندنا بان ملي كنديرو كتساوي 10 كناخذ واحد لا كاز ميموار وكنليوها مع لا فالور 10. كنديرو عاوتاني هنايا بي كتساوي 20، هنا خدينا واحد لا كاز ميموار عطينا ليها لا فالور 10. كنديرو برينت sum tout simplement كنديرو فيرغول A plus B صافي. وحنا قد عطينا نفس سميتو. حنا نجيو دابا هنايا في هنايا
هنايا دونك كنعطيوها 10 بي كنعطيوها 20 نديرو الصام ديال ا بلس بي عطينا 30 الصام 30 كنجيو هنايا ديريكتومون كنديرو بيتون تيست دوت بايب دونك تو سامبلومون هاهي كتافيشي نفس لا لين صام 30 علاش بيتون إلي ديناميك مثلا حنا ما بغيناش في واحد لا بورسيون ديال لو كود ما بغيناش تكون كتساوي واحد لا فالور مثلا نجيو هنايا نعطيوها مثلا ترو هي واحد لا فالور بوليان يعني ترو ولا فوز هنا كنعطيوها ترو ولا مثلا نعطيوها 12.3 نديرو هنا كومونطيو هذا باش نشرح لكم مزيان لا بارتي هنا دابا في بيتون كاينه واحد لا فونكسيون ساهله اللي تقدر تعرف بها لو تيب ديال لا فاريابل هنا عطينا في الاول كتساوي 10 نديرو برينت تايب اوف وهنايا عطينا واحد لو تيب اونتي وهنا عطينا تيب فلوت نديرو هنايا برينت تايب اوف ونشوفوا لا ديفيرونس نديرو انجستري نجيو هنايا نديرو بيتون تيست دوت بايب شنو يعطينا في الاول عطانا كلاس انت يعني لو تيب ديال اللي هو هنايا اونتي سي ان اونتي انت الثانيه هي فلوت هنا قلنا ليه هنايا 12.3 دابا من بعد غنهضر على لي تيب من بعد في واحد لا سيونس اخرى دابا غير باش تعرفوا ان في لي فاريابل تقدر تشونجيهم فليكسيبل سون فليكس لو شونجمون ديال لي فاريابل اللي فليكسيبل دونك تقدر تشونجي لا فاريابل نابورت كيل تيب هنا عاوتاني بغينا كتساوي واحد سترينغ هاي مثلا نمشي هنايا نعطيو هنايا نجيو هنايا نديرو كتساوي مثلا هاي واحد لو تيب سترينغ غنجيو هنايا غنديرو برينت تيب ديال نديرو انجستري غنجيو هنايا نلونسيو هنايا لا فالور الثالثه عطانا اس تي ار في بيتون هي سترينغ هي لا فالور ديال سترينغ اللي هي سترينغ سي ان بحال ستيتمنت مثلا كنعطيوها مثلا هنايا مثلا واحد السترينغ ديال هاي نجيو عاوتاني هنايا واحد تيب اخر كتساوي ترو نديرو مثلا هنايا برينت تيب ديال نديرو انريستري نجيو هنا عاوتاني نديرو شنو عطانا في لا فالور لا كاتريام فالور هي بول ça veut dire ديك لا فاريابل دو تيب بوليان يعني ترو ولا فوز عندنا في بيتون كاين نعطيكم واحد لوفيرفيو تيب بوليان كاين جوج ديال لي فالور ترو و فولز لاحظوا هنايا اننا كنكتبوا تي ماجيسكول دونك بيتون كيتسمى كيز سنسيتيف سافو دير الا كتبتي ترو مينيسكول ما غاديش يقبلها ولا فولز مينيسكول ما يقبلهاش حنا غنجربوا نمشيو هنايا نمشيو شنو هو هنايا نديرو مثلا نعطيوها ترو
نشوفوا واش يعطينا. عطينا ايرور يقول لنا name true is not defined. دونك دائما يتيب بوليان عندنا جوج ديال دي فالور، عندنا ترو و فوز، تي ديما بماجيسكول و اف ماجيسكول. كنت باغي نقول واحد الحاجه مشات ليا، المهم نكمل. صافي هنا هضرنا دابا على واحد ليكزومبل ديال لاديسيون ديال جوج ديال لي فاريابل. شفنا هنايا كو في بيتون تقدر ديرها فاسيلمون في شحال من لين. شوفوا هنايا دونك درناها في، بغيت نشوف هاد شي بلاتي ندير ليه نديرو سميتو كومونتيو هادي ماشي نحيدوه. لازم نديرو بيه دابا شحال من لين يعني كانت عندنا هي قلنا ا تساوي 10 بي تساوي 20. دونك 3 لين درنا بهم لا سوماسيون. في جافا شحال؟ في جافا عندنا بزاف، عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 لين. بيتون نقدروا كاع نسامبليفيو هاد لي 3 لين يوليو 2 لين. اش غنديرو ا بي تساوي 10 20. احنا دابا درنا جوج ديال لي انستركسيون في انستركسيون وحده. شنو قلنا ليه هنايا؟ قلنا ليه ا نعطيوها لا فالور 10 بي نعطيوها لا فالور 20. احنا غنجربو دابا نكومونتي هادو نكومونتي هادي هنا كنونجستريو نشوفو. دابا نديرو بيتون تيست عطاتنا لا ميم شوز somme 30. دونك بيتون سي ان كود سامبل ونقدروا نكتبوه فاسيلمون في ان مينيموم ديال لين دو كود. هنايا دو لين يعني درنا بهم داكشي اللي بغينا. دونك عطينا اكزومبل ديال يوتيوب. دابا نجيو ليكزومبل، نجيو لا بارتي الاخرى اللي هي نعطيكم واحد ليكزومبل اخر باش تفهموا بها. قبل ما ندوزو لا بارتي الاخرى عندنا مثلا واحد لو فيشي نشوف في واحد الفيشي تكست فيه كتابة فيشي تكست مثلا نسميوه داتا تكست. هذا فيشي تكست عادي كما كنديرو ديما، يعني فيشي تكست في دي لين ديال هذا فيشي تكست ماشي فيشي بيتون، ماشي بروغرام بيتون. كيفاش غنديرو باش نبين لكم لا سامبليسيتي ديال بيتون؟ سطر واحد غنديرو بزاف ديال لي زانستركسيون. مثلا بغينا هذا الفيشي هذا نحلوه وفي نفس الوقت نقراوه، وفي نفس الوقت فهادشي كامل نافيشيو داكشي اللي سميتو. شنو غنديرو اوبن، هادي واحد لا فونكسيون بيتون، نديرو لو نون ديال لو فيشي مثلا داتا دوت تكستي، احنا حلينا الفيشي تو سامبلومون. دابا شنو بغينا نقراوه؟ ريد
لا فونكسيون كنعيطوا على لا فونكسيون ريد. دابا هادشي كامل بغينا افيشيوه، اش كنديرو برينت ديال هادشي كامل، كنديرو برينت ماشي، يعني خدينا فيشي قريناه حليناه وقرينا لي دوني اللي فيه وافيشيناه. دابا غنجيو، انا عندي واحد الفيشي هنايا راه خصو يبدو سميتو داتا بوان تكستي، باش نعطيكم ليكزومبل باش تفهموا مزيان. داتا بوان تكستي هو هذا. غنجيو هنايا في البروغرام ديالنا. دابا هادو غادي كومونتيوهم. اش قلنا كنديرو لا فونكسيون اوبن باش تحل لنا لو فيشي، كنديرو لو نوم ديال لو فيشي ليكستونسيون. هنا لا بدا في داك لونفيرمون كيقلب على دوك الفيشي اللي سميتو داتا بوان تكستي. تقدر تشونجي باش باللي كان، المهم يكون داك الفيشي يكون اكزيستون. داتا حنا درنا ليه اوبن، بغينا نقراوه كنديرو ريد، كنعيطو على لا فونكسيون ريد. كنجيو هنايا بغينا نافيشيو كنديرو برينت وهو تافيشا. حنا نعطيكم الفيشي هو هذا، هو فيشي تكست كتبت فيه بعض لي فراز غير تيستيت بهم. حنا غنجيو هنايا اش غنديرو شوف واش تونجسترا كنترول اس. نجيو هنايا نديرو بايثون تيست دوت باي. ها هو دار لنا داكشي اللي بغينا، قرا لنا الفيشي. هاد لا ديمارش اللي بغيتي ديرها بجافا ولا سي بلس بلس غتاخد لك بزاف ديال الوقت وبزاف ديال لي لين دو كود. هنا في بيتون بزاف ديال لي زوبيراسيون درناهم في لين وحده. مع ذلك داكشي اللي بغينا راه اكزيكوتا لينا. درنا اوبن ودرنا ريد ودرنا برينت، يعني ثلاثه ديال لي زوبيراسيون في سطر واحد. دونك ها هو الفيشي قرا كما بغينا. هذا اكزومبل غير باش نبين لكم الباور ديال بيتون. في جافا مثلا كاين بزاف ديال لي انستركسيون باش انك دير هذه القضيه هذه. نجيو دابا نجيو الفيتشرز ديال بيتون. فيتشرز اوف بايثون كاين بزاف ديال فيتشرز ديال بيتون فيها فيتشرز كنقصد بها هذاك دوك لي كومبوزونت اللي كيكونوا بيتون اللي كيعطيو لا بويسونس ديال بيتون. عندنا دابا اختاريت 11، كاين بزاف واختاريت 11. الاولى هي ان الاولى شنو هي؟ ان الاولى هي ان بيتون سامبل and easy to learn. Ça veut dire que Python pour les débutants ديما انا اي واحد كيجي كيسولني كيقول لي باش اش من لونغاج ديال البروغراماسيون غنبدا به باش انني ميتريزي واحد لونغاج ديال البروغراماسيون، كنقول ليه بيتون. نعطيكم واحد ليكزومبل. ان في لونغلي مثلا انجليش لونغاج لا لونغ انجليز مثلا ولا فرونسي ولا سميتو كاين بزاف ديال ووردز في لو لونغاج. يعني باش تميتريزي لونغلي يعني اصعب من جافا. باش تميتريزي جافا خاصك تعرف 53 ريزيرفد ووردز. Ça veut dire que جافا الا بغيتي تميتريزي جافا يسوفي تميتريزي هاد 53 ريزيرفد ووردز. شنو هما ريزيرفد ووردز؟ يعني des mots qui sont
كي سون ليي بجافا، ما يمكنش تخدمهم الا بغيتي تسمي واحد لا فاريابل. مثلا قلنا انت، ما تقدرش دير مثلا انت كتساوي 10. يعطيك واحد ليرور، يقول لك انت ما يمكنش تسميها بواحد لا فاريابل، حيت انت ريزيرفد للجافا. في بيتون قلنا جافا اسهل في التعلم من لونغلي. دابا نجيو لبيتون عنده 33 ريزيرفد ووردز. دونك بيتون باش تميتريزي، باش تكون ماستر، يستفيع باش تعرف 33 ريزيرفد ووردز. يعني بيتون اسهل من جافا واسهل من لونغلي. هاد الريزيرفد ووردز غادي اللي بغا سميتو يعرفهم، غادي نقدر نقولهم من بعد. كاين مثلا لي تيب ديال مثلا كيما قلنا في جافا انت، كاين فلوت، كاين مثلا بول باغ اكزومبل، كاين مثلا في جافا كاين بابليك، ما تقدرش تسمي شي فاريابل بابليك. كاين برايفيت، كاين مثلا في جافا كاين عاوتاني كاين بزاف، كاين برايفيت، كاين مثلا في ليريتاج كنقدروا نقولوا اكستند. لا في جافا كنديروا اكستند. هذه واحد الورد اللي للجافا، داكشي علاش كنقولوا ريزيرفد ووردز. هاد اكزومبل جافا سيبريمو هادشي. جافا الا بغينا نديرو واحد، كنديرو مثلا اكس كتساوي اكس لا اكس كتساوي مثلا واحد. هذه واخا بلا ما تحتاجوا تفهموها، غير بغيت نقول لكم غير واحد. كنديرو 30 40 با فيرغول. هاد لانستركسيون فيها اف. دابا الا ما كنتيش كديفلوبي بجافا، يمكن كنتي انسان عادي ما تقدرش تفهم هذا الكود، حيت هذا الكود ديزيني لجافا. اش كيقول هذا الكود؟ كيشوف هاد الافخاز 10 اكبر من 20. الا كانت 10 اكبر من 20 ترو، يعني كنشوفوا الانستركسيون الاولى. دابا نديرو لا، كنشوفوا الانستركسيون اللي بعد بوان دانتيغوغاسيون، يعني 30. الا كانت 10 اكبر من 20 يعني غنشوفوا 30. اس هي 2 بوان 40. الا كان العكس، الا كان فولز 40 يعني اش؟ يعني اكس كتساوي 40 حيت 10 اكبر من 20 دونك فولز. دونك غيعطيك لا فالور 40. نجيو بيتون تو سامبلومون غنجيو نديرو هنا غنديرو ا كتساوي 10، ب كتساوي 20، تو سامبلومون غنديرو ا از ب. هذه كتشوف واش ا كيساوي ب. الا كان ترو يعني ا كتساوي ب. دونك بلا ما تكون كتعرف تكودي بيتون غادي تعرف ان عطينا ا كتساوي 10. لا هنايا نعطيو ب كتساوي 10. هنا ملي كنديرو ا از ب يعني ترو. احنا غنديرو نجربوها. كومونتيو هادي. هنا نجيو ا كتساوي 10، ب كتساوي 10. كنديرو ا از ب. كما قلنا ريزيرفد ووردز، هاد از سي ان مو ريزيرفي لبيتون. ميمكنش تقدر تسمي شي فاريابل بايز حيت از ريزيرفي. احنا نشوفو دابا كونترول اس، نجيو هنايا ونديرو بيتون تيست دوت باي. لا نديرو برينت باش يافيشي لينا. نديرو برينت
ديال هاد في الاول ما عطينا والو، داكشي علاش ما عرفتش. شوف واش غيافيشي دابا. نديرو هكا ترو، عطانا ترو. نجيو هنايا، علاش عطانا ترو؟ حيت و بي كيتساوي. الا جينا هنا نديرو بي كتساوي 20 مثلا، حنا غنشوفو دابا اش غيعطينا. ترو اس هنايا عطانا فولز، حيت ما كتساويش بي. هذا اكزومبل باش نبينو ان بيتون سي ان لونغاج كيفهمو اي واحد. اي واحد كيعرف لونغلي راه غادي يفهم بيتون. دونك سي سامبل باش تبدا بيه وانك تفهمو. دابا هادي الفيتشر الاولى. الفيتشر الثانيه ان بيتون فري وير اند اوبن سورس. شنو هي فري وير؟ يعني ملي كنشوفو لونغاج جافا من لا فيرسيون 11 ولات الكومباني اللي عندها لا على جافا هي اوراكل. دونك جافا من لا فيرسيون 11 ما بقاتش فري وير، حيت اوراكل خدات اللايسنسين ديال اللونغاج. دونك جافا ماشي فري وير. سي شارب مثلا اللي كلشي كيعرفو، هو من الاول مايكروسوفت هي اللي عندها اللايسنسين ديال سي شارب. يعني ما تقدرش يعني تخدم بسي شارب ومثلا تخدم في كوميرشال سميتو بلا ما تاخذ الان ديال مايكروسوفت. دونك ضروري، حيت مايكروسوفت هي اللي عندها لا على سي شارب. داكشي علاش كتسمى فري وير. بيتون لا، علاش كيتسمى، علاش ماشي فري وير؟ بيتون لا، بيتون اللي مكلف به واللي كيدير ريليزز ديال بيتون هو بيتون سوفتوير فاونديشن اللي كتسمى بي اس اف. وفي بي اس اف يعني واحد لوغانيزاسيون نون لوكراتيف، يعني ما عندهاش لو بيت باش انها تكوميرسياليزي لو لونغاج. داكشي علاش كيتسمى فري وير. دونك لاكسي يعني الكود ديال بيتون تقدر تخدمو في ليبغمون، يعني ما عندوش اللايسنسين ديالو. راه ملي كتجي كتشوف انه ام اي تي لايسنس شي حاجه بحال هكا. يعني عندك الحق دير البلو كود اللي يعجبك. تقدر مثلا دير به اي حاجه وتقدر تخدم به بلا ما تاخذ الايد من عند بايثون سوفتوير فاونديشن. داكشي علاش كنقولوا ان بيتون هو فري وير. وبيتون il est open source. Ça veut dire que الكود ديالو اللي كتمشي للجيت هاب كتلقى الكود ديال بيتون. نجيو هنايا مثلا نمشيو للجيت هاب بيتون، كنديرو بيتون نديرو بي اس اف بايثون سوفتوير فاونديشن سي. شوفوا اليوزر، انا كنقلب غير على كود سورس ديال بيتون. ماشي ندير بحال هكا بايثون كود.
باش ما نضيعوش الوقت دابا تشوفوا بيتون اورب نورمالمون كيكون واحد لو ليان باش يعطيك لو كود سورس. كاين هنايا لو ليان ديال الجيت هاب. شنو هو؟ نديرو مثلا بايثون جيت هاب سورس كود. دونك هو هذا. دونك بيتون هو الكود، هذا هو الكود ديالو سي بايثون. نشوفوا لي لونغاج باش تكريا بيتون 63% تكريا بيتون. هذه القضيه هذه عاوتاني افونسي شويه، حيت مثلا دابا في لي لونغاج القدام كيتكرياو نورمالمون بالسي ولا بالسي بلس بلس. دابا في المودرن لانجويجز تقدر تكري واحد لونغاج بلو ميم لونغاج ديالو. مثلا دابا كتجيو هنايا بيتون تكريا بيتون 63%، والسي 30%، اوبجيكتيف سي 4%، وسي بلس بلس كريا واحد بوان جوج في المية تكريا بسي بلس بلس، وشويه ديال اش تي ام ال و ام هادي ما عرفتهاش انفو وادر. يعني لو كود سورس ديالو موجود، تقدر دير بيه اي تقدر تخدم بيه، تقدر كونتريبيي لو كود. ملي كنشوفوا 107,000 كوميت كنشوفوا كو لي تيست كوميت 14 اورز اغو. يعني ديما كيكون شونجمون في الكود. ديما واحد القضيه في جيت هاب. جيت هاب هذا هو واحد لا بلاتفورم ديال الكود، ديال الفيرسيون ديال الكود. ديما ملي كتبغي تشوف واش واحد الكود واش الي بيان مانتوني، كتشوف اخر مره كوميتا. ملي كتشوف 14 اورز يعني لو كود الي اكتيف، يعني الناس الكوميتي ديالو الى اكتيف. نجيو نشوف الكونتريبيوتورز ديالو، تلقى لي كونتريبيوتور ديالو. هذا هو شكون هذا؟ هذا هو غيدو فان روسون، هذا هو الفادر اوف بيتون، هذا هو الكرياتور ديال بيتون. كتشوفوا لا كونتريبيسيون ديالو، هو اكبر كونتريبيسيون. كتشوفوا شحال من واحد كونتريبيو. وهذا فان روسون عنده واحد القصه مع بيتون، انه واحد المره ما كان عنده ما يدار. حنايا ما كان عندنا ما يدار، حنا كنمشيو كنتفرجوا في نيتفليكس مثلا. هو ما كان عنده ما يدار. واحد المره قال اش غندير؟ نمشي نكري واحد لونغاج. هو كان خدام في الناسيونال ريسيرش شي حاجه في نيدرلاند. كان عنده شي حاجه بحال هكا، كان خدام تما كريسيرشر. وواحد المره كان عنده واحد الوقت ليبر، قال اجي نكري بيتون. ومن تما كريا يعني بيتون اللي ولا بوبيلر دابا غير في الباستون. دابا هو دار واحد لو سيكسي اللي ما كانش كاع يتوقعوا. دابا هو كيسمي راسو ديكتاتور اوف بيتون. كيقول راسو انه هو ديكتاتور ديال بيتون، لانه هو اللي كياخذها. يعني اي ريليز ولا اي سميتو هو كيتحكم فيه. ولكن في لا فيرسيون 3.8 ما بقاش صافي تقاعد، ما بقاش سميتو. من لا فيرسيون 3.8 صافي ما بقاش خدام في ليكيب. صافي دابا عطى الامان للاخرين. هذا غير هيستوريك شويه باش تفهموا ليستوار ديال بيتون. وبيتون كريات في 1900. هو نورمالمون كان في 1989 بدا فيها. والريليز الاولى ديال بيتون، يعني لا فيرسيون الاولى 1.0 كريات في 1991. داكشي علاش لونغاج قديم شويه. جافا وقيلا جو بونس جافا لا فيرسيون الاولى بدات لا كرياسيون ديالها في 1995، ولا فيرسيون الاولى في 1996. دونك
كاين فرق كبير، كاين 5 سنين واقيلا ديال سميتو. هذه واحد الهيستوريك باش تعرفوا اونغو على بيتون. دابا نجيو الفيتشر الثالثة هي قلنا que Python c'est un langage high level programming language. Ça veut dire que Python, tout ce qui est gestion de la mémoire, تقدر في Python virtual machine. يعني لا ماشين فيرتويال ديال بيتون هي اللي كدير لا جيستيون ديال لا ميموار. انت كتكتب لو كود ديالك وكترانيه، ما عندكش ماشي انت اللي غادي تلوي لا ميموار ولا تكلف بلا جيستيون ديال الميموار. ماشي بحال سي بلس بلس سي لونغاج سي بلس بلس لونغاج سي لو ليفل. ديما ملي كتكتب لو كود خاصك ديما تكون عندك لا مان في لا جيستيون ديال لا ميموار. هادشي بلو افونسي. المهم دابا باش نقول لكم كو بيتون هاي ليفل لانجويج. Ça veut dire il est plus près de l'humain. الفيتشر الرابعة هي platform independent. Par exemple, كنجيو par exemple, non. Langage C. Langage C, كنقولوا il est dépendant. La plateforme, مثلا كنجيو هنايا سي كود في الويندوز بلاتفورم. دونك كود ديال سي في لا بلاتفورم ويندوز ماشي هو الكود ديال الكود اللي في لينكس، وماشي هو لو ميم كود اللي في لا بلاتفورم ديال الماك او اس. Ça veut dire que chaque version ديال chaque OS, chaque operating system عنده le code ديالو اللي يمكنش مثلا الكود ديال السي في ويندوز تخدمو في لينكس. داكشي اللي كنقولوا ديبندنت، يعني ديبوندون لا بلاتفورم. بيتون لا، بيتون عندنا بايثون كود ولا اب. مثلا عندنا بايثون يعني اب وحده. دونك نفس الكود تقدر يعني كتوتيليزي واحد الحاجه كتسمى
بي في ام اللي قلنا هي بيتون فيرتوال ماشين. بي في ام هاد الفيرتوال ماشين شنو كدير؟ كترادوي لنا داك الكود بيتون باش في الاخر لا بلاتفورم ويندوز كتفهمو، ولا بلاتفورم اخرى بحال مثلا ماك او اس. يعني هاد لا فيرتوال ماشين كترادوي لنا هاد الكود هذا باش يكون انديبوندون لا بلاتفورم. نفس الكود عندنا واحد لا سول ابليكاسيون كنترادويوها وكيفهمها الماك او اس والويندوز ولينكس. يعني يتسمى write once run everywhere. سوف ديك انت كتكتب الكود ديالك مره واحده وكتقدر ترانيه في اي بلاتفورم. هنايا كتسمى بلاتفورم انديبندنت. Ça veut dire que la plateforme, le code n'est pas dépendant de la plateforme. Il y a la puissance de Python. d'abord, الفيتشر الخامسة هي portability. شنو كنقصدو بها؟ واحد بيتون اب مثلا هنايا في الماك نقدروا من هذا لونفيرومون هذا كنجيو كنشدو الكود ديالنا كنديرو ليه كيولي بورتابل. يعني كتولي الاب ديالنا كتشونجا نقدروا نشونجيوها نحولوها من ماك مثلا لينكس. كتسمى اش؟ كتسمى بورتابيليتي. يعني الكود ديالك كيولي بورتابل. دونك الماك في البيتون اب ديالك كتكتبها في الماك، كتشد الكود ديالك كتولي كتلوحو في واحد لا بلاتفورم اخرى لينكس، ونفس لو كود نفس لاب وكيفهمها لينكس تا هو. انا علاش؟ حيت قلنا بيتون عندنا بيتون فيرتوال ماشين. هاد الفيرتوال ماشين هادي لي لا بلاتفورم. يعني شاك كود بيتون عنده واحد لا فيرتوال ماشين خاصه بواحد لا بلاتفورم. مثلا عندنا بايثون فيرتوال ماشين خاص بويندوز، وبايثون فيرتوال ماشين خاص بالماك. داكشي علاش ملي كنديرو لا تراديكسيون كيولي الكود ديالنا كتكتبو مره واحده وكيولي كيفهمو الويندوز وكيفهمو الماك. داكشي علاش كنقولو بورتابيليتي. شوف هنا عندنا دابا نجيو للفيتشر السادسه اللي هي اش؟ هي بيتون
ديناميك اللي شرحنا هذيك الساعه. شرحناها كوم كوا كو بيتون il est dynamique في لو تيباج ديالو. هادي شرحنا هذيك الساعه، تقدروا ترجعوا ليها من بعد. الفيشر السابعه هي اش؟ بيتون مثلا لونغاج سي مثلا كيتسمى بروسيدورال لانجويج. سي ان لونغاج procédural. Pour Java, c'est un langage orienté objet, OOP. La puissance de Python, il y a un Python. Il y a un IH. Il y a seulement procédural, il y a les objets, il y a la création des classes ou des chiffres. Au Java, il est seulement orienté objet. Ça veut dire que la puissance de la procédure, le langage procédural, mais Python, on a le power de l'IH, il y a un Python. جمعهم كل شيء وزايد باقي. Python, c'est un langage procédural. Ou orienté objet. كوم عاوتاني تقدر تخدمو كوم لونغاج دو سكريبت لانجويج. اللي كتسمعوا السكريبت مثلا سكريبت مثلا ان كود، بحال مثلا كما قلنا هنايا، جينا هنايا درنا واحد الفيشي عادي، درنا فيشي عادي، ما درنا لا كلاس، ما درنا لا بابليك كلاس لا والو، يعني جينا درنا لو كود ديالنا وسميناه test.py. هذا مثلا كيتسمى سكريبت. داكشي علاش سي ان لونغاج دو سكريبت لانجويج. عاوتاني Python عاوتاني c'est un langage modulaire. Modulaire language. Ça veut dire que le code ديالك c'est sous forme ديال module. مثلا قلنا جينا هنايا درنا هذا الفيشي هذا مثلا test.py، يعني تقدر تليه لواحد لو بروغرام اخر. يعني هذا البروغرام هذا مثلا سي تا موديل، يعني هذا الموديل تقدر تزيدو بحال كيما كنديروا لي ليفغيري. مثلا ملي كنجيو كنديروا مثلا import مثلا في from، لا كنديروا مثلا from date import مثلا date time. اشنو هي الديت تايم؟ سي تا موديل اللي هي الدات، يعني هذا الموديل هذا تقدر تخدمو في هذا البروغرام هذا. داكشي علاش كيتسمى لونغاج موديلير. هذا شي ابار، هادشي غير باش تفهموا ان بيتون يقدر تخدم كوم بروسيدورال وكوم اورينتي اوبجي وكوم سكريبت لانجويج وموديلير. عنده هاد 4 ديال لي شوز في لونغاج واحد. باغ كونتر ان سي هو سولمون بروسيدورال و جافا سولمون OOP. نديرو دابا شرحنا الفيشر السابعة تاعنا هي شناهي؟ تاعنا شرحت هذيك الساعة كو Python c'est un langage interprété. Ça veut dire que Python كنديرو ليه غير ران وكيخدم.
جافا شنو كنديرو؟ جافا كنكومبيليو الكود عاد باش من بعد كنرانيو. سي تي هي نفس لا ميم شوز، لونغاج كنكومبيليو عاد كنرانيو. داكشي علاش بيتون إلي بلو سامبل باش انك تخدم به، لانه انتربريتي يسوفي انك تراني الفيشي. وشتو ديك الساعه ليكزومبل ان جافا الا بغيتي عاوتاني تموديفي في الكود خاصك ضروري تكومبيلي عاد باش تراني. باغ كونتخ بيتون لا، بيتون تقدر تموديفي الكود وتراني ديريكتومون يخدم. التاسعه شنو هي؟ لا نوفيام فيتشر هي que le langage il est extensible. Ça veut dire que عندنا واحد لو كود، عندنا مثلا عندنا واحد بايثون كود بغينا نخدمو مثلا بيتون. قلنا كما قلت لكم قبل ان في لا بيرفورمانس il est moins performant. مثلا غنجيو في لا بيرفورمانس بغينا نديرو واحد لو كود سي اللي هو عندنا واحد لو كود سي كنجيو كنزيدوه في بيتون كود. يعني يعني عندنا جوج ديال لي شوز. يعني عندنا واحد اي لونغاج من غير بيتون تقدر تخدمو في بيتون تو سامبلومون كتزيد لو كود ديالك عادي نورمال. ثاني حاجه في لا بيرفورمانس كما قلت انا بيتون ماشي بيرفورمون، دونك الا بغينا نديرو واحد الكود بيرفورمون كنزيدو ليه سي كود ولا سي بلس بلس كيولي حتى هو بيرفورمون. عندنا بزاف ديال لي زوتيليتي ديال بيتون في لي زوطخ لونغاج. بحال في الجافا كتولي عندنا واحد الفريمورك كيتسمى جيتون، يعني جافا كود في بيتون. بزاف ديال لي لونغاج كاين مثلا سي شارب، ما بقيتش عاقل بغيت نفكر. سي شارب اش كيتسمى؟ كيتسمى ايرون. فين بقيت عاقل؟ ايرون بيتون هذا تقدر كود سي شارب كتخدم هاد ايرون بيتون كيولي كيخدم لك في بيتون عادي نورمال. وكاين بزاف، كاين سيتون حتى هو ماشي افونسي شويه، ولكن باش نقول لكم ان بيتون اكستنسيبل. كاين واحد الحاجه اخرى سميتها سيتون، يعني لونغاج سي في بيتون. كيولي لونغاج سي كنخدموه في بيتون عادي بحال سيتان كود بيتون. وكاين بزاف ديال لي ليبريري اللي سون ليي لبيتون. داكشي علاش بيتون إلي فوق في هذا الدومين هذا. 10 حاجه لافون ديرنيير هي كو بيتون كنقولوا ليه امبيدد. شنو هي امبيدد؟ صافي ديك عندنا واحد الكود جافا كنديرو العكس تو سامبلومون. نقدروا نخدموا فيه الكود بيتون تو سامبلومون عادي. نقدروا في الداخل ديالو نديرو كود بيتون. هنا العكس ديال هنا عندنا كود بيتون نقدروا نخدموا فيه اي كود ديال اي لونغاج. والعكس حتى هو صحيح. صافي دير كو
عندنا ان كود جافا نقدروا في الداخل ديالو نخدموا فيه كود بيتون في اي لونغاج، جافا، سي شارب، لا ميم شوز. داكشي اللي كنقولوا امبيدد يعني بيتون داخل في جافا. اخر حاجه هي شنو هي؟ ان بيتون عندها اكستنسيف ليبراري. صافي كاين بزاف ديال لي ليبراري في بيتون، وكاينه واحد لا كومونيتي كبيره في بيتون. داكشي علاش بيتون داكشي علاش خدامه في اي دومين، حيت عندها بزاف ديال لي ليبراري اللي كيخدموا في ذاك الدومين. مثلا في الداتا ساينس كاين لي ليبراري مثلا بي، مثلا كاينه بايتورش. هذه في الديب ليرنين مثلا كاين بزاف ديال ليبراري ديال بيتون اللي في الداتا ساينس. وفي الويب عاوتاني كاين لي فريم ورك مثلا جانجو، كاين فلاسك، كاين مثلا كاين بزاف. دونك بيتون عنده واحد الكوميونيتي كبيره. داكشي علاش اي حاجه بغيتيها في بيتون، اي حاجه كتفكر فيها تقدر تلقى ليها ليبراري. شحال من مره انا كنقلب على شي حاجه مثلا ما كنبغيش نبغيها مونتيلاغو، كنمشي لجوجل كنقلب كندير داكشي اللي بغيت ليبراري بيتون، كيجيك كتجي هاد السيت هذا هو. كاين واحد السيت اللي فيه لي ليبراري ماشي بايتون ليبراريز ويب سايت. كاين واحد السيت اللي فين هو هو هذا السيت هذا غنبارطاجيه معكم. تقدر اي ليبراري تلقاه هنايا في هذا هو السيت اوفيسيال ديال لي ليبر ديال بيتون. هذا هو السيت اوفيسيال اللي فيه لي ليبراري ديال بيتون. اي ليبراري مثلا انت غير انت دابا مثلا كتكون واحد لوتيليتي مثلا نديرو هنايا واحد لا ريشيرش بسيطه، مثلا شي حاجه مثلا نديرو داتا ساينس. هذا اكزومبل صغير. يخرجوا لك بزاف. انت شوف شحال من بروجيكت، 10000 بليس، يعني 10000 اكثر من 10000 ليبراري في داتا ساينس. ماشين ليرنينغ مثلا حتى هي 10000 بلاس. يعني بيتون عنده واحد الكوميونيتي اللي كبيره، واللي تقدر تلقى فيها اي ليبراري بغيتي واي حاجه. مثلا نكتبوا هنايا ويب، مثلا هنا كتختاروا التوبيك، مثلا باغ اكزومبل شات، كيخرجوا لك لي بروجي ديال الشات. اي حاجه بغيتي مثلا كاين هنايا غير في الريسيرش. تقدر دير مثلا داتابيز مثلا، ولا مثلا ديسكتوب. تقدر دير مثلا ويندوز مانجر، شي حاجه اللي عندها علاقه بويندوز. ماشي لا نحيدو هادي ديسكتوب. انا لقيت واحد ليبراري بعدا كاينه في الشات مثلا. نحيدو هاد الديسكتوب. في الشات كاين شات اي بي ايز، كاين 78 بروجيكت. لا انا درت ويب، لا ندير هكا. يعني في الشات مثلا كاين 693 بروجيكت. يعني اي حاجه بغيتها كاين بزاف ديال الليبراري. واي ايديك مثلا كتجيك مثلا تقدر تلقى فيها ليبراري كما كان تقدر تلقى فيها ليب. ولا تقدر انت مثلا تقاد واحد ليبراري اللي خاصه بواحد فونكسيوناليتي، مثلا تجي وتكري مثلا واحد الموديل، ولا واحد ليبراري، وتبيبليها في هذا السيت ويوليو كيخدموا بها العالم كامل. داكشي علاش بيتون بويسون بزاف في هذه القضيه ديال ليبراريز. يعني عنده واحد ليبراريز كثير، واحد نومبر كبير.
دونك ساليت لا بريزونطاسيون. إلا عندكم دي كيستيون مثلا. خويا خوادر كتسمعني؟ كنسمعك اخويا حسن. نخليو الكلمه اللي عنده شي سؤال يطرحه عليك. المهم باقي واحد 10 دقائق دابا، 10 دقائق ونساليو ونشوفوا لي كيستيون إلا كانت. اييه صافي صافي دابا المهم تقدر تقول لي كيستيون تجارب. باش تقول لي كيستيون إلا كانت شي حاجة فيديو. انا إلا كتبت شي حاجه ديسكسيون راه نقولها لك الا كاينه. سينو بنادم حنا راه غير 8 اللي بغى حنا 10 دابا اللي بغى اكتيفي ميكرو ويسول هكا بلي براتيك. صافي اوكي سا مارش. دونك الدراري اللي عنده شي كيستيون، حيت باقي 10 دقائق وديك الساعة غادي نسد اللايف. غير دير ان ميوت وهضر عادي. واحد ما عنده كيستيون بلا ما تكتبوا في الشاط، غير دير ان ميوت وهضر، نقول لا كيستيون ديالك دايركتومون احسن كاع. كتسمعني الخوت؟ اخويا حسام كنسمعك مزيان وتبعت معك اللايف من الاول حتى الاخر. زعما تبارك الله عليك، داكشي شرحتيه مزيان. ما كذبش عليك، ما عنديش شي كيسيون فريمون تيبيك ولا شي حاجه، غير المهم كانت انتروداكسيون عطينا بزاف ديال لي زيد جداد. انا بيتون كنت عارف عليه لي ديتاي كاملين اللي دويت عليهم دابا. الفيتشرز في الاخر داكشي مزيان. المهم ما عنديش شي كيسيون دابا، غير نقول لك شكرا زعما على الانترفونسيون وعلى ليدي، وبرافو عليك وشكرا بزاف مره اخرى. الله يحفظك اخويا اسماعيل، الله يحفظك، شكرا. الدراري اللي عنده شي كيستيون؟ غير هضروا بعدا، غير قولوا لنا واش سمعتو مزيان، واش سمعتو لا. واخا ما تكون عجبك الكيستيون غير خذ لا مان وهضر. واش ما عرفتش متبعين معنا ولا ما عرفتش كيبان لي حسام واقيلا ما عرفتش، سوا كيحشموا خاص لا بليبار واقيلا بنات بغاو شي يهضروا ولا ما نعرف، ماشي ولا مشكل راه عادي، ماشي ولا مشكل راه واقيلا عادي. شاعلين البيس، واقيلا شعلوا البيس وخلاوهم. انا اخويا حسام يلا وصلني واحد الميساج بريفي قال لي خاص يحبس لونجيستخمون الا بغا نسولو. علاش؟ ما عرفتش علاش ولكن المهم هذه وصلتني بريفي. ما فهمتش زعما. انا ما فهمتش ولكن ما عرفتش. المهم انت شوف تقدر كيفاش تشوف بغيت لي على تحبس. كيستيون اللي كاينه في الفيس، تقدر تشوف لي على كيستيون اللي كاينه في الفيس. انا نشوف اجي بعدا انا نشوف. واش دابا واش ملي واش كاين لايف في الفيس ولا شنو؟ ما فهمتش دابا. قلبت عليه ما بانش لي. غنشوف. لا حسام في الاخر ديال اللايف غادي يطلبوا منك الشامان فين تونجستري، غتونجستري اللايف عندك في البيسي وتعاود تبارطاجيه من البيسي عندك. اوكي صافي. بحال اللي كيتونجستر لوكال، ماشي ما كاينش في الريزو. لا صافي اوكي. دونك مرة أخرى إن شاء الله نشوفوا القضية كيفاش سميتو، نديرو كيفاش نليو الفيسبوك ديريكتومون باش نشوفوا لي كيستيون ديك الساعة. فوالا يكون تكون انتراكسيون طون غيال مع الدراري ديال الفيسبوك. هذا هو المشكل اللي وقع دابا. وغدير شي مازال غدير شي سيسيون اخرى يا حسام؟ لا غادي نجيو إن شاء الله باقي. ان شاء الله. دابا داير انتروداكسيون صافي. ولكن زعما برافو عليك زعما. المهم كان ديطايتي مزيان زعما شويه ديال ليستوار وكيفاش الريلاسيون ديالو مع لي زوط لونغاج ولا كومباريزون اشاك فوا مع الجافا والسي. زعما مزيان. المهم اللي دار الطريقه فاش شرحتيها برافو عليك. مرحبتك اخويا اسماعيل، شكرا. الله يبارك فيك. انا كيف قلت لك ماشي انفورماتيك ولكن صا مانتيريس.
هذا هو لوبجيكتيف اخويا، راه داكشي علاش. والله زعما ايديا جات هكا وولد الدومين وزعما المهم راك فاهم ضابط الامور ديالك. واقيلا ما كاينش لي كيسيون دونك ما كاين حتى شي كيسيون بور المومون. على اي شكرا بزاف خويا حسام، الله يجازيك بخير. كانت بريزونطاسيون على حقها وطريقها. نتمنى ان شاء الله دير لنا حصص وحدين اخرين باش نتعمقوا اكثر في بيتون. ان شاء الله غيجي شكرا باقي بزاف، شكرا، الله ان يجازيك شاء الله. بخير. دابا نقدر ندير دي سيسيون ديال لي فوندامنتالز ان ديال شاء الله، بيتون ونشوفوا كما قلتي كيفاش نديروا لايف فيسبوك باش تكون بلوس دانتراكسيون. ان شاء الله، باش يكون داكشي سميتو لايف. ان شاء ان شاء الله. الله دابا ان شاء الله غيديروا دي سيسيون باش ندير الفوندامنتالز، مثلا داتا ستراكشر، لي ستركتور دو دوني ديال بيتون مثلا تكون واحد لا سيونس اخرى، يكون بليزيور سيونس ديال لي ستركتور دو دوني. مثلا غتكون في الاول غنهضر على البريميتيف تايبس، يعني لي تيب بريميتيف، عاد باش من بعد غنجي لا بارتي ديال لي تيب كومبلكس، مثلا ليست، ستاك، المهم كاع داكشي اللي عنده اراي بيزد. المهم من بعد عاوتاني شي حاجه اخرى على حسب ليدي وصافي. شكرا الدراري بزاف اللي حضروا، و بون كوراج الخوت. الله يحفظك خويا حسام، تهلا في راسك. عبد الوهاب تهلا في راسك نتايا، والله يعاونكم. شكرا لك خويا حسام، شكرا بزاف سي اسماعيل، الله يحفظك. شكرا بزاف لكاع الناس اللي حضروا معنا، ونتمناو يكون تفاعل اكثر في السيسيون الجايين ان شاء الله. شكرا ان بزاف شاء سي الله. حسام، دابا شكرا اخويا الله يجازيك خويا بخير. غادي غير اكزيتي، وغادي يعطيني واش ريكوردي واش سميتو ياك شوف من تحت واش كاينه اغي دونجسترومون، بلاتي. دخل الزوم وفين درتي اونغيستري اول مره، شوف واش يعطيك اغي دونجسترومون. ستوب ياك ستوب. وي فوالا ستوب اونغيستري عندك.